يا شعب الجزائر، نقول لكم الله يهديكم والله يجعل الخير. يا شباب الجزائر، ها راني نبكي، هم يقبحوا عليا الناس وراهم بعض مني يا السلطات. انا والله العظيم اللي نبكي، راهم حاقريني وراهم يطيحوا لي في ال portable وانا يمكنني راني صابر. الله يعطينا الصبر تاع سيدنا ايوب. ويا لكم تطيحوا لي وتسبوني، بارك الله فيكم. انت كي راك تسبني ننزلوا عليا الحسنات، الله يعطيك الخير. وانا نبني في بلادي لولادي، انا نبني في بلادي لولادي، الجزائر 58 ولايه. والله واني نبكي، راهم يوصلوني بال portable ويوصلوني كاع direct هاك. انا يا ودي انا خاطيني وخاطيك، صرفوا عليا انا، الله بالحق صرفوا عليا. انا داير في بالي الاسلام والصحابة والشهداء، هذول راهم في بالي انا، مش في بالي الغلم ولا بقري ولا الدراهم ولا، انا في بالي.